حنا دروك هذا ال matériel هذا ولا غالي بزاف. حنا بكري ملي كنا نخدموا كانت كيما GTD كيما هذه في ال huit وحنا في ال sept، ولا كنا نشروها ب 430 مليون، 430، 420. كانت المرسيدس زعما من نجيبوها zéro kilo 450 مليون. دروك انا هذه مستعمله، هذه مستعملة صحيح، داروا بها كما فيها الدخان، ريحوا داروا فيها كلش، دير 930. انا نبيعها ب 930. واه مرسيدس 2020 راهي عندي الداخل ماشية 20 mille، نبيعها 840. هنا احنا غير باش نخدموا لك راس مال تاع 10 ملاير كانش، هذه ما كانش. حنا بكري كنا مولا دراهم باش مولا دراهم، مولا دراهم ما يخدمش، ما يقابلش مولا دراهم. اللي عنده 10 ملاير ما غاديش يخدم معناها، يقعد في حانوت ومنها و l'auto. اللي يشريها، واه اللي يشريها حنبوك ليون كيما هكا، هذا ولا طالع ولا ليون يدير 680، 680 مليون، بزاف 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 بزاف. زعما دروك ما يركبش بنادم، محال. Les maisons كانوا يجيبوا الواطا، من يجيبوا الواطا يجيبوا الواطا، même les maisons كانوا يجيبوا الواطا ويجيبوهم toutes options. حنا دروك نبغوا المرسيدس تاع la maison، وا كان prix شباب و l'auto فيها كاع les options، تخرج من la maison. وهذيك العبسه تاع ما كانش، ما فيهاش ال AdBlue، تعمر غير مازوت ومنا وكاع، كانت مساعدتنا. كان طايح بزاف ال matériel، كانت الناس كاع تركب وكان الانسان يخمم باش يبدل l'auto. ما يبدل ni l'auto ni والو، يقعد بها مسكين 5 سنين 6 سنين، لا غالب ما عندهاش باش يزيد على l'auto 300 مليون، 400 مليون بزاف.